يقول طرقت الهوى ظنيت راعي الهوى مرتاح أثر الهوى يقضي على المال والملة ولو تنشد اللي في دروب المحبة راح يقول لك بقلبه من سببها ميات علة ويلي تبي تدخل لهذا الطريق ارتاح ودربني يودي للهلا لكن صحك خلاه ترى دنيتك فيها ملذة وفيها فرح وعز الله ولا فيها لذ من العبادات عز الله فلا تنشغل في عالم البهذلة يا صاح وخلك من اللي يطرد اللهو ويجي الله فكم واحد من قبلنا غادي ينسرح لقى من شقاه الغابن والهم والذلة ومن جور ما لقى من الوجد سده باح وصارت حياته تلة بعدها تلة وبعلمك باب السعادة مع المفتاح صلاتك ويا حظ الذي بابها دله وداوم على ذكر المساء واول المسرح ورتل كتاب الله يا حظ من شله فهذه هي اللي في الحقيقه غذاء الارواح سواها خرابيط من الكثر والقلة بعدها همومك والضجر والكدر تنزاح وتصبح حياتك يا ترى كلها فلاح وبعد الظلام تسير دنياك كالمصباح وتبدا السعادة والولي يمنحك ظله وتبدا السعادة والولي يمنحك ظله سلامتكم وانت سالم صح لسانك.